وعندما تنهي هذا المثلث وتحط الشفع والوتر تختم بهذا المثلث، يبقى انت هذا يوم ويليه بعض يوم، طلت او اسرت هو يوم او بعض يوم. من خلال اسال العادين، فاحنا بنسال العد من قبلنا وحطوا لنا قسطاس مبين ومعلوم ان لم نراه في الكتاب اي هذا القران العظيم، نراه موثق في هذا القران. لان هنا في محرف، هنا لا يحرف. الذره لا تنحرف عن مسارها الا ما تحرفها انت البعكش، ويكون ده امر من الله حتى مطلوب انها تكون. هو ده المقياس، ولكننا لا نعي أين هو المقياس. وقفنا تحت سقف الواحد محدش عارف يعدي منه ولا إليه، حتى يبقى على يرتقي أول علوان، أول علية قدام بيته علية، دي الجرار شالها ولا الجرافة شالتها، يبقى راح بقى الدليل بتاعها بيبقى قدام بيته علية. فلا بد أن نشوف أمارة يعني شيء له أساس حتى لا يجرفوا جرافة بقانون الجرافات. ما هو ده دلوقتي بقانون الجرافات تلفات بنرى بغال تتعطر وأوصانا عليها الأنبياء يليهم الخلفاء اللي هنستخلف مكان هذين الزوجين. تخيل أنك المفروض تكون هذا النبي وذاك الخليفة، تجمع الزوجين تاخد أجر الزوجين وتدي للبعض، يبقى خدت بداية اللانهاية اللي يشكل لك القرآن والسنة. عرفت إزاي تغرس هذه البذرة من خلال إلقائك بالشكل الصحيح للقرآن. يكفي حرف واحد فيه فقط عن علم سترى فيه ما يسمى علم هذا القرآن كامل، لأنه موصول وليس بمفصول. وعندما فصل لنا الآيات أدت لما يسمى بهذا الوصل اللي لا فصل بعده أبدا إلا من خلالنا إحنا بقانون الفصل الدائب اللي يشكل لنا مصطلح الدائب الفصل، ولكنه متجدد. هنا شفنا الضحى ووضحناها، قلنا والضحى الواو قسم وتعريف بالضحى، والليل الواو تعريف بالليل وانتسابه للضحى. ما قالش والليل والضحى، لا والضحى والليل حتى تعالى ذكر والانثى. ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، لأن هذه الآية جات لك من السبيل بكذا ضربت زوجين ال 12 وال 12 على هذين الربط بيمر عليهم ال 12 فصمتهم، وهذا ما يسمى تفصيل. فصلت. ايه رايك فصلت ترى هذه المنظومه؟ الصوره فصلت. واو تعريف وانتساب، تعريف بالليل وانتسابه إلى النهار. إذا سجد خلاص دام الحال واستقرت الأمور، وضعت الدينونة بهذا القسم العظيم اللي لا علم إلا الله، ثم أهله في الأرض وبمقياس مثلث نواة ذرة. لواقح الرياح وما أوتيت منها إلا لواقح الرياح. إنه قسم لو تعلمون عظيم من قبل الله سبحانه وتعالى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قال. اوعى تصدق أي حاجة، ما نسكش وما قالش أي حد أي حد. واعلم أن الآخرة خير لك من الأولى. الكلام ده له يورثه له إحنا علشان نعي أنه لينا من خلف. هو والأنبياء ونبأ
جمع أنبياء. وكل مصطلح ينسب لسيدنا محمد أخذوا أجر الأنبياء، لأنها كذلك اليوم تحسب بهذه الطريقة على كيفية التوضيح الكوني الذري القائم على مثلث نواة الذرة لواقح الرياح، يكمن بداخلها ما يسمى قانون الأحرف والأرقام، لأن هذا ما يشكل صور يأجوج ومأجوج من كل حدب ينسلون. وتدبر ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. يبقى كل كما ذكرت بيوصل 40. ويا جماعة والله اللي قرأ القرآن وما رأى فيه هذا النور يبقى ما قرأوش، يقرأوا تاني وتاني حتى ينير الله سبحانه وتعالى بصيرته من خلال هذا العلم اللي بيشكل له بداية لا نهاية. عندما تقرأ آية ترى فيها الجديد، تراها مرة أخرى الجديد، تراها مرة الجديد، متجددة وتجديدها يأتي بما هو أعظم منها. ليه؟ لأن بتفتح لك شرايين وخلايا عجيبة بتشكل لك شرايين عظيمة. وأما بنعمة ربك فحدث. يعني ده وهذا العلم وهذا الرأس واللي يشكل في ذاته ملك عظيم ورأس عظيمة، وإحنا وضحناه بكل الأوضاع من سباع ومن سبعات. فبنرى هذا القانون يشكل لنا المقياس الذري والمجهري القائم على ما يسمى القرآن المجهري، والذري يشكل السنة أي العلم بهذا القرآن القائم على العلم الذري الدائب أي المتجدد من خلال الترتق. يشكل لنا سور أي حجاب بيننا وبين الله، ونحن من فصيلة يأجوج ومأجوج ومن كل حدب ننزل بقانون النسل، تحديد النسل. وقال لك رزقهم في السماء وما، ودخلك معه قال لك رزقهم في السماء. وعندما خلقها سبحانه وتعالى وجد فيها زوجين. في هذا الفجر العظيم إن ما كانش فيه زوجين كان سهل الظل باللي فيه يلا ولكن وضع فيها زوجين حتى تعي أنها للأنام والدوام بقانون الدائبة أي المتجددة والمترتقة بمقياس مثلث نواة الذرة الزمنية. بترى أطفال رضع وشيوخ مسكت عصاية كده، هلال مثلث، هلال من فوق كده والعصاية ايه ده والله هلال وده الصراط المستقيم يعني باين الله ده رقم تاني، انا 2 والتاني لانك مريت بخط اللي هي الاشار نواة الاشار، المئوي اللي هو الشباب، الالفيه بقى اللي هي ايه بقانون والعصر، يبقى انت هنا وصلت للشيخوخه. يبقى هنا وجد فيها زوجين، اللي جاي له رساله واللي نهى رسالته، علشان الزوجين دول باقين للأنام. الأمة الوسطية أي الشكل الوسطي ده اللي جمع هذين الزوجين. إذا الطفل ده توفى وهو عنده سنة بيلبث في سن 40، بس أبوه عرفه شافه في طولته وهيشوفه هو من نور فوق، وهنا شخص أكبر من طين، هناك هيشوفه من نور، ولكن اداله ذرة المتشابهات، ولكن شوف رحمن رحيم ازاي. وهنا الشيخوخة اكتسب هذا العلم اللي مر به هذا الطفل وهذا الشاب، اقتناه هذا الشيخ، وبناء عليهما تركهما في هذين الزوجين
اللواحة للوسطية اللي تشكل الشباب، ولذلك وصف الأبناء هنا كاللؤلؤ المكنون، لأنه سيتلألأ من خلال النور اللي هيكتمل من خلاله في سن 40، لأنه ما بيعرض بيوصل سن 40. الشيخ وصل 190 ألف سنة اللي هو 950 سنة بيلبس في 40، يعني نظام ضبط زوايا لبني آدم، قطعة واحدة، مفيش حد أحسن من حد، كلكم أخوة، ولكن ده يتسبقك بالعمل، ويأتي من خلفك من يسبقك أنت وهو من سبقوا بالإيمان من خلال دعاء يصيب الأولين والآتين وما بينهما حتى يهديهم لما يسمى الصراط المستقيم اللي بنشرح في معارجه. وشكلنا لك منه راس ملك عظيم، وفي ذاتها ملك بمقياس ذري كامل عظيم، وإلى أن يدلك على الملك الأعظم، إلى أن يدلك على مالك هذه الملائكة وخير ملك. الخير ملك وخير خير ملك وخير ومن يرث، لأنه الخالق، وأعطانا هذه الصفات مقياس حتى تقيسها على نفسك. عندما تعرف نفسك وارتقاك لفين ستقدر الله بمقياس مثلث نص ذر الواقع، رياح تكون لك مقياس، احسن ما انت مش شايف حاجه خالص. لكن انا تقول له وجهك تجد الله امامك بتبص عليك، بتقولنا ايه؟ طب ما هو كلمك في ده في الطيبه، كلمك في ده في الاخلاق، كلمك في ده في الامانه، شفته في ده في درجة الجمال، شفته في ده في درجة الكمال، شفته في خير ما أنجبت الأرض والسماوات، لكل منهم مقياس. الأنبياء ونحن شبه لهم علشان إحنا من نسلهم. فعرفنا ازاي كيفية التعامل مع مثلث الأزواج المؤدي إلى فرد القائم على 40، وتدبر 40 عندما جيت كنت 40 تدرس علوم الظل، بعدها 40 علشان تمرقت وهي لك أنك قادر عليها، وإن نبيك بقى هيخلص. لا، ما هو الموضوع إن أنبيائنا جم دليل ونحن على الدرب سائر، وهذا الدليل يشكل سبب، واتبع السبب فأتبع سببا. يبقى هنا سبب وسبب مد، يبقى أدى لبداية اللانهاية. هنا بداية لها نهاية بقانون المتجدد، وهناك بداية اللانهاية في الدوام، لأنه خلقنا إحياء في إحياء، ولكن هنا موت، لأن أهل هنا لا يروك بعد اليوم، ولكن أهلك هناك اللي سبقوك منهم من هنا ينتظروك، ولكن في حلي من نور، وهنا حلي من زفت مغرب وقطران. واقرأ قرآن تعي أن القطران هو الأسفل وتمشي عليه العربيات. حاجة عظيمة، آيات عظيمة لمن يتدبر ويتروى ويرى نور الله من خلال العلم. اللي اداهولك هنا ذره مقياس، لولاها مره ايه كانت بقت سرمده، ومع ذلك لها حسابات حتى وان كانت سرمده. يبقى راينا كيفيه توزيع هذا المثلث من مركز تدريب هنا يشكل منام وأنام وللأنام ودائبة بقانون دائمة من خلال التجدد المترتق، إنس من بعد إنس يرثه الحلو يجي يرث الصالح، الوحش يجي يرث الطالح، وترثون بعضكم، وأحيانا الحلو يرث وحش وأحيانا الوحش يرث صالح، وهكذا، لأنها سنة ومسننة وتدور وتعمل في هذا الفلك العظيم اللي بمقياس ذرة وشكل لنا مجرة كونية وما احناش طايقين بعض.
مع إنها علينا تشكل مجرة كونية، ودي عظمة الآية وعظمة الخالق سبحانه وتعالى. إنك يوم ما تبلغ الجبال طولة أنت مش هتشغل خمسها بقانون أخماس خماس الأبعاد. يبقى هنا الطفل والشيخ وما بينهما الشاب اللي يشكل الدوام فوق، وهذين الزوجين بتظبط زواياهم على هذا الشاب الوسط. وخد الأمة الوسطى مقياس، أي الوسطية خدها مقياس. تراك جمع الزوجين مشرق ومغرب وكلاهما مشرقين، يبقى أحياك هنا وإلا كان خلاك في زوجين الرد. فأحياك هنا حياة تتدبرها بقانون الإحياء بمقياس ذرة، إلى أن تعي من خلالها كسبب أسباب دالة على اللانهاية في كون عظيم. إذا شايف دي ضيقة اطلب بقى براحتك، شوف يكفيك إيه. ملك له بدايته أنت عندما وعدت تتكلم، ولكن ملوش بداية ولا نهاية، لأنه ملك عظيم غير قادر أنت عليه على الحصر كمقياس مخلوق، ولن يكن له شريك في الملك حتى لا يعي هذه المقاييس ويعمل مشاكل. إذا كان خليفة الأنبياء هنا اللي كانوا بنكفوهم، اللي تميزوا بعلمهم ولكن استكتروه عليهم، اللي يشكل آية الشرك وآية بنبقى فاهمين الحكاية وشرحناها. دليل مقياس حتى ترى الملك الأعظم اللي يملك هذه الملائكة، خير ملك وخير مالك. يبقى هناك دائما هنا مشرق قائم عليه المثلث طفل شاب شيخ، هناك ده مشرق لا مغرب له لهذا المثلث، وهناك مشرق لا مغرب له لهذا المنتصف الوسطي اللي بترث الأربعين. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا رسول ما فيش